لك شنو هالحديقه؟ خل اشوف الولد ينظفون. يا ولد فراس، ركان، تعال بسرعة بسرعه، تعالوا تعالوا بابا. ها بابا. شلونك حبيبي؟ هلا عيني. شو اخبارك؟ تعال ركان حبيبي شوي بسرعة. يلا يلا، ساعة السوداء يا ابي. شنو؟ لا صديقي هذا خابرنا. لا تدردم، لا لا. تدردم. لا، ان شاء الله. حبايب، الحديقة وسخة اليوم، اريدها نظيف. خليه بالله بابا، والله تعبان. يا بلال هسه والله عندنا باردة، والله باردة. حبيبي توكل، يلا نص الحديقه، عندنا شغل. يلا توكل شوي بسرعة بسرعه، رحمه والديكم. تعال تعال. يلا خل اشوف وين الكهرباء. بس شغله صغيره. ايه. بس السيارات. اكو هيك فيلم. ها يابا يابا، كملنا الحديقة. وكملنا السيارات، كملنا السيارات. بعش عندك. عمي بس عليكم يا مو عكر. متى والله. عمي نريد نطلع، نريد نطلع، اختنقنا. باكر باكر دوام، باكر دوام. بس لكم شغله صغيرة. إيه. امكم ما بيها حل، بس شر الهدوم. يا امك حياتها ما بيها حل، لا انت ولا هي. سويتوا شر الهدوم، شر الهدوم، بس شر الهدوم. بس الله والواحد القهار. رحمه لوالديكم، ماكو هيك، ما يصخرون ما يصخرون. يابا ركان. ها يابا. فروسي، بس النفط حبايب، بس امكم ظهر، رحمه لوالديكم. اقول لك يابا رحمه الوالدين. يابا الحق حسي ساعد، يلا يلا يلا. ساعة السيارة. يلا شيل شيل. ساعة النفط. شيل انت، ما تخلص شغلاتك. اخ تعب، كملنا يابا. كملنا يابا. يابا علي كيفكم ليش؟ لا لا، عادي اصلا، عادي اصلا، حتى قضيناها، احنا قضيناها كلها تعب بتعب. اهم شيء رضا الوالدين، طز. اي والله. والله حبيب، بس اخر شيء شغله وروحوا، الله محمد علي وياكم. قلبك يابا. بس شيل الزبالة، الانقاض هاي وهاي ورا البيت مال حديقة، والله وياكم، روحوا بعد. صار صار، بس نرتاح شوي عادي 5 دقائق. تعبانين والله، تعبنا. تعبنا. يعني بس. شنو؟ 5 دقائق بس. والله نقعد والله شوي. شوية بس، تعبنا يابا. شنو؟ بس تعبنا شوي، يعني شوي. شنو تعبتوا؟ انتوا سويتوا؟ شنو؟ اوقف لك، بس انتوا بابا، سويتوا. عيد الصار. وبعدين بعدين بابا صار بنا. لا تخليني هسه اقطعكم هنا، انا نظفت الحديقة، انا سويت السيارة، انا شريت الهدوم، انتوا كل شيء ماكو من وراكم. انا ما راضي عليكم، امر عليكم، وخر وخر، واحد يحكي، ما راضي عليكم اني. صدقت. يلا والله يسوي. شد عليك يا اللي حرقت قلبي، شد عليك يا.